السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بيان. مرحبا بكم، ربي يعافينا ان شاء الله من هذا الوباء الخطير ان شاء الله. دوك نروح لكم لي بري تاع لي سيرفيس، ممكن تشوفوهم لي موديل. هنايا الموديل شويه ليكيد، هنايا قطره ليكيد. دوك نروح لكم بلي ديتاي. فوالا نبداو لكم بسم الله ربي ان شاء الله. نروح معايا من هنايا، كاين عندنا دي سيرفيس تاع كوبي كما راكم تشوفوا لي موديل هذا ديال 635. صبغوا ندير لكم لي غون باش تشوفوا بيان، باش ندير لكم لي برودوي تشوفوا معنا ايتو. بسم الله، الله يجعل خير ان شاء الله. كاين هذا الموديل ديال 635 ما كاش هنايا الحمد لله. 635 هذا الموديل ها هو، يجي فيه 6 صغار و 6 كبار بطباصهم. ها هو الموديل، هاهم الكبار تاوعو. كاين كذلك عندنا هذه السكريه تاعو كما كنتشوفوا فيها، فيه البريق، فيه تاعو هذا تاع الحليب. هذا الموديل ها هو الموديل ما شاء الله. كاين عندنا كذلك دوترو موديل. هذا السيرفيس ها هو داير 12.55 مليون و 255 ألف، فيه 6 صغار بطباصهم. ها هو الموديل، وفيه 6 كبار. فيه كذلك السكريه تاعو، هاي السكريه وريها لهم. فيه كذلك البريق تاعو، ها البري تاعو 2.55 ماناش غالطين. ها لو بري ديجا فيه هنايا، فيه البريق تاعو، فيه كل شيء. ميم طون فيه دي 6 ساسيات كما تشوفوا مع الكبير تاعهم، 6 صغار وواحد كبير. عندنا كذلك هذا الموديل 925 ألف. ها هو نجمو في لي ليغون، 6 صغار 6 كبار بطباصهم. فيه كذلك البريق تاعو، ها هو كبير. ها هو فيه كذلك هذا الصغير تاعو، ها هو تاع الحليب ما شاء الله. الصغير تاعو شباب. يلفو توجور تستعملوا هذاك لي ليكيد، ميم طون ديروا دي كون تاعكم باسكو ما ديروش عليها كاع هذا ديابيتي كيفاش يسك فينا. ميم طون تستعملوا هذه هكا الماسك هذا باش تيفيتو به. موديل ما شاء الله شابين. عندكم 2 زور فيه باينه. كاين هذا الموديل هكا لو بري تاعو داير كذلك 12.55 كومبلي الموديل. فيه 6 صغار، فيه 6 كبار بطباصهم. فيه تاع البريق تاع قهوه، وفيه تاع الحليب، وفيه السكريه، وفيه 6 صاجات كما راكم تشوفوا فيهم. ها هو الموديل. كذلك عندنا هذا لو موديل داير 12.50 مليون و 250 ألف كومبلي. هذا لو موديل 12.50 موديل ما شاء الله شباب بزاف. فيه 6 صغار بطباصهم، وفيه 6 كبار بطباصهم. فيه تاع الحليب، فيه كلشي لاكام تاعو. عندنا هذا لو موديل داير 578 كومبلي. ها هو الموديل سيرفيس كومبلي ما شاء الله شباب. كاين هذا تاع اتاي تاعو 398 كومبلي. كاين تاع لي زيبيس 368. كاين هذه سوبيير بلي لي بول تاعها باع لي سيبور دايره 420 ميل. ها هو الموديل ما شاء الله. مرحبا بكم. عندنا كذلك هذا لو موديل داير 5200 520 ألف كومبلي، فيه 6 كبار 6 صغار. موديل ما شاء الله. كاين كذلك هذا الموديل 570. ها هو فيه 6 موديل شباب بزاف 570. كاين هذا ها هو داير 490 400 كومبيان 492 ألف، فيه 6 هكا و6 هكا موديل ما شاء الله. عندنا كذلك هذا الموديل هذا سيراميك ما شاء الله. هذا سي اكسترا، لو بري تاعو شارب الحراره كام ماتير تاعو. هذا لا فيسيل تحكو واش ديرو ما يحولش ما شاء الله. فيه 6 صغار و6 كبار بطباصهم. موديل ما شاء الله. كاين هذا ديال مامو 420 سليمان. كاين هذا الموديل ما شاء الله 378 سليمان. هذا الموديل ثاني ما شاء الله شباب بزاف كما راكم تشوفوا فيه. فيه 6 صغار و6 كبار، حاجه شابه بزاف. عندنا كذلك هذا الموديل ها هو منا داير 180 100. هذا شحال البري تاعو؟ هذا 455 هذا الموديل. هذا 180 فيه 6 صغار و6 كبار. كاين هذا الموديل ديال 5200 520 موديل فيه كبار وصغار كومبلي. كاين هذا 450 ها هو فيه كبار وصغار بطباصهم 450. كاين هذا اون بلو كذلك ديال 450 520 520 ألف. كاين هذا الدوري بزاف تخسروني عليه داير 680
680 ألف هذا الموديل 680,000. عندنا هذا الموديل داير لو بري تاعو 545. كاين هذا 700,000 كومبلي. نروحو نقراو كل موديل اللي من هنايا. عندنا هذا الموديل داير 1255 بالبريق بيزاسيات كلشي. كاين هذا 575 ها هو الموديل ما شاء الله. هذا 570 ألف بقى فيه الأورانج لو سول اللي بقى فيه شباب 570. مرحبا بكم. عندنا كذلك هذا ديال 625 625. عندنا هذا لو موديل هكا ما شاء الله كذلك داير 550,000. كاين هذا كذلك تاع 492 هكا مامور تاع 400. عندنا هذا لو موديل هكا بالبريق كومبلي 820,000 هذا كومبلي ها هو ولا نشوفوا بيان. كاين هذا كذلك 820. عندنا هذا بزاف دو موديل تباع لنا ما شاء الله داير 525 525,000 كما تشوفوا لو موديل. كاين هذا تاع 13 هذا يجي فيه قهوه هكا حليب ولي زاسيات ما يجيش فيه كوفي نوار. مي يتباع كوفي نوار وحده ها هو تقول تشروه وحده عندنا ولا لهم دي. شوفوا هذا الموديل. عندنا كذلك هذا داير 880 هذا 895 كومبلي 895,000 كومبلي. عندنا كذلك هذا لو موديل هذا تاع 820 بزاف سقساوني عليه راسنا صبنا منه في الستوك حبه جبناها. ها هو الموديل 820,000 كومبلي هذا. كاين هذا ديال 504,000 كومبلي هذا الموديل 504,000. كاين هذا الموديل كذلك. عندنا هذا الموديل صافي كاين بليزيور شوا عندكم. كاين هذا 300. عندنا هكا بلون بالنوار سان تاع 180,000. كاين هذو لي موديل منا كذلك. نروحو دوزيام كوتي اش هذا سينو هذا 590,000 هذا الموديل ها هو 590,000 فيه الروز وفيه في الفير ما هو تاعو 590. فيه توجور كوفي نوار كوفي اولي نجي مع لي زاسيات تبعو. كاين هذا تاع 525. كاين هادو لي زاسيات تاع لي كاطو يتو دايرين 48 ها هو الموديل 48 من هذا الموديل. كاين هذا تاع تي اللي راهم سولدي 750. كاين هادو لي موديل هكا هذا تاع 525. كاين هذا الموديل ديال 820,000 كومبلي. كاين هذا 1350 وكاين هذا 525. عندنا هذا الموديل تاع 1,020,000 وهذا 728 728. وعندنا هذا لي موديل منا كما كنتم تشوفوا فيهم 450,000 باغ اكزومبل هذا ليسونسيال. نقول لكم مرحبا بكم تاخذوا الوقايه ما بينكمش لي ديابيتيك ان شاء الله. عندنا هذا تاع لي سيرفيساتي فوالا ندوكم بسم الله قد ندير لهم لي ديتاي. عندنا هذا لو موديل كما كنتم تشوفوا فيه ديال 550,000 بالبريق تاعو ها هو الموديل ما شاء الله. ورينا نشوفوه ها هو فيه البريق فيه 6 كيسان بالظريفات تاعهم مع السكريه 550,000. مرحبا بكم. ها هو الموديل مرحبا. كذلك راه عندنا دوترو موديل كيما هذا داير 225 225,000 ها هو الموديل مرحبا. كيشوفوا بيان موديل باهي. كذلك راه عندنا هذا الموديل داير 225,000 الموديل شباب بزاف الله اكبر الحق 225. عندنا هذا الموديل كذلك شباب بزاف داير 225 225,000 موديل باهي بيان فيني. مرحبا بكم. توجور ندعو ربي سبحانه بيشافي المرضى ان شاء الله. عندنا هذا الموديل ديال 450,000 اروح قدامي وريهم فوالا لو موديل. عندنا هذا لو موديل كذلك ديال 450,000 نوريهم بيان موديل باهي مزيان. مرحبا بكم. جي فيه 6 مع السكريه تاعو. سمح بيناتنا ما كاش مصراري ديال واحد ولا حاجه. نروحوكم نضربوك الدوزيام موديل. عندنا هذا الموديل ها هو ديال 750,000 مع البريق تاعو مع كلشي كومبلي سيرفيس. كاين هذا 550,000 كومبلي كذلك هذا الموديل 550,000 سيرفيس كومبلي. عندنا هذا ديال 438 ها هو هذا 328 باش جايب السكريه تاعو
هذا داير 225000 هذا الموديل. هذا 398000. كاين عندنا كذلك قدموا لهم بيشوفوا قدموا لهم قولوا 123 والروز 123. هذا داير 123000 بطباصة 6. 123000 6 بطباصهم. رجع شويه نوري لهم الروز هذاك مثل هذا داخل الكاميرا بيشوفوا بيان. هذا 285 هو. كاين هذا داير 117000 117000 مثل داخل لاكام بيشوفوا بيان. مية وسبعطاش ألف. كاين هذا راهم برومو كان داير 600 راه داير 450000 450 باقي الاخر موديل باهي. ما تحبوا تغسلوه ولا حاجه صافي هذا الذراع تاعو يقلع هنايا عادي. كذلك نروحوا لكم لي موديل كيما هذا 180 212 كاين بزاف لي شو عندكم. نروحوا لكم باكل من هذا لي موديل. هذا 145 هذا 145 كيما 12 وي لهم زريخه بيان. ها صالح بيان ها الموديل. كاينت لارجونطري تاعو ها لارجون تاعو. سلام شيخ اش راكم لاباس؟ الحمد لله الله يبارك فيك الحمد لله. هذا 185 في 12 هو 185 في 12. كاين هذه لا كولر ديس شباب. كاين هذا كذلك. كاين هذا الموديل 175 في 12. كاين هذا الموديل كذلك 175 في 12. هذا الموديل مزيان باهي ما شاء الله ستيل ماروكان. عندنا كذلك دوتر موديل كيما هادو شفتوهم تاع 328 ها هو 328. هذا جاي مع السكريه مع الباصه. هذا 598 هذا 550000 هذو لي موديل 550000. كاين هذا الموديل 550000 هذو كيف 575 575 هذو لي موديل. هذو منا 225000 225. نروحوا لهم هنايا يشوفوا لا سويت. كاين هذا الموديل 575 هما. خمسمية وخمسة وسبعين هذا الموديل. كاين هكا كذلك هذا الموديل بعد عليه شويه بعد. هذا 575 بيشوفوا مليح. كاين هذا الموديل كذلك 575 ها هو. عندنا كذلك هذا الجبل بالرق تاعو والسكريه. اصبر نوريكم تبغوا تشوفوا سكريتو على بالي نحبوا نشوفوا ليكيب. كاين هذا الموديل. كاين هذا الموديل هكا كما كنتم تشوفوا فيه 575. هذا 590 كومبلي هذا الموديل 590. عندنا هذا 550 كومبلي 550. كاين هذا الموديل كذلك 550 سي بون خلينا منهم تاع قهوه. هذا 98 فيه 6 موديل شباب ما شاء الله. كاين هذا 95. رجع غير شويه نزيدكم لهم لا سويت. عندنا هذا الموديل ديال لو بي تاعو 405 قلنا لي فري 405000 وليهم هنا يشوفوا. هذا 225 هذا 225 هذا 225 كما راهم منا. هذا كاع 225 ابار كو هذا 235 245 245 قال لكم هذا الموديل. كذلك عندنا كيما تشوفوا هذا البريق ديال 95 موديل شباب فيه الصغير تاعو 60 مامون. كاين هذا كبير 328. عندنا دي موديل هكا بزاف. كاين هادو كاين منه الكوتي هذا كذلك فيه بزاف سيرفيساتي. كاين هادو الكوتي منها مشارجي بزاف لي كولور لي موديل سيرفيساتي. كاين هكا نورمالمون هادو هما لي موديل ليسونسيال. بكم السلام عليكم الى فيديو اخر.